ربيع الزموري، مؤلف موسيقي. ان شاء الله باش نقدموا لكم عرض نوستالجيا نهار 27 جانفي بقاعة الأوبرا بمدينة الثقافة على الساعة 9 ليلا. عرض نوستالجيا هو عرض يجمع أهم الأعمال اللي ألفتها طيلة أكثر من 20 سنة للتلفزة والسينما، وهو عرض موجه خاصة لجيل 2000. عرض نوستالجيا هو تفهم الاسم أنه عرض يفكرنا بالماضي، وكل إنسان فينا عنده حنين إلى الماضي. وفي الحياة هذه ثم beaucoup de déclencheurs اللي نجموا يرجعونا للفترة هذيك، ولكن أهم عامل هو الموسيقى طبعا. فمن خلال السهرة هذه مش إن شاء الله أن نسافروا بكم إلى ذكريات جميلة جدا من خلال بداياتكم في قاعات السينما، من خلال اللمة الأسرية بتاعكم، ونمتعوكم بالعديد والعديد من الأغاني اللي حبوها الكبار والصغار.